اشترك الآن وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد من قناة عزيز. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أخوتي الطلبة في حلقة جديدة من قناتكم عزيز. إذا الدرس ديال اليوم غنبداو بالدرس ديال الفراكسيون راسيونيل. أشنو هما لي فراكسيون راسيونيل؟ فراكسيون راسيونيل ودابا عندك واحد الدالة اف لي اكس بحال هكا كتيكالي لنا واحد بي لي اكس بولينوم كيو لي اكس بولينوم. إذا كنقولو بلي أن هاد اف لي اكس هادي أن هاد اف لي اكس سي ان كوسيون de deux polynômes. هي واحد القسمة ديال جوج حدوديات. إذا نرجعو دابا لهنا عندك اف اكس يساوي بي اكس سور كيو اكس. شنو هي الخطوات اللي غدير باش انك تحدد هاد الفراكسيون راسيونيل او نحسبو الفراكسيون راسيونيل وداكشي كامل؟ اذا الخطوه الاولى عندك هاد كيو اكس كتكتب على شكل كيو اكس كتادمي بزاف ديال لي غاسين على حسب اش ما جا باش خدام انت، واش خدام في ار ولا سي. كونسيديرو اذا هاد كالي اكس كيو اكس كتكتب على الشكل ديال اكس موان واحد الغاسين الفا ان أس كا، يعني شحال من مرة كتقبلو مضروبة في اكس موان واحد الفا جوج أس كا جوج. مثلا شحال من مرة كتقبلو، هادي شحال من مرة يعني دغدغة شحال زيد تتسالي كاع لي غاسين ديالك الفا ان أس كا ان. يعني كتكتب على مجموعة من الغاسينات ولا مكتكتبش على حتى شي واحد فيهم، المهم على حسب الشكل ديالها. مثلا عندك اكس او كاري موان زان هي عبارة عن اكس بلس ان أس ان في اكس موان زان أس ان. إذا عندك هنا جوج غاسينات، وهذه مثلا نعتبر أن هذه هي كيو اكس عندها جوج غاسينات هما ان و موان زان كما كتشوفو معايا هنايا. واخا دابا بعد ما تقسم هذه مجموعة ديال الغاسينات ديالها غنرجعو بي لي اكس دابا الا خديتي هاد بي لي اكس شحال كتساوي، كنقوم بالقسمة الأقليدية ديالها، يعني بحال قمتي بالقسمة الأقليدية بي لي اكس سور كيو لي اكس غتعطيك واحد او لي اكس هنا وغتعطيك واحد ار لي اكس هكذا. هذه هي القسمة الأقليدية. إذا بي لي اكس كتساوي او اكس في كيو اكس زائد ار اكس. هاد ار اكس هو الباقي، او اكس هو الخارج، و كيو اكس هو مقسوم عليه كوسيون. وهاد او اكس كيقولوا ليها بارتي بولينوميال ولا بارتي اونتيير، جزء الصحيح او دالة الجزء الصحيح او دالة او بولينوم حدودية. اذا كنرجعو هاد بي اكس دابا كتكتب بحال هاد الشكل الا قسمتي على كيو اكس، ولكن دابا غنمشيو نقسموها على كيو لي اكس، نديرو بي اكس سور كيو اكس. اذا درتي بي اكس سور كيو لي اكس فهادشي كيعطيك على حسب هادشي اللي كتبنا الفوق هنا. هاد كيو اكس مع كيو اكس غتمشي غتبقى لك او اكس زائد ار اكس سور كيو اكس. اذا هذه هي اف اكس كما كتشوفوا معايا، هذه هي اف لي اكس ار اكس. اذا دابا كيبقى لك هاد ار اكس كيفاش كتحدى. اذا اول حاجه الا كان عندك هاد كيو لي اكس هو عباره عن اكس ما الفا ان أس كا مرة، فهاد الحالة كتبدا كدير هاد ار اكس سور كيو اكس كديرو على شكل مجموعة من المجاهيل. الجهول الأول هو ا، كتبو من ا ان حتى لا ان، يعني مجموعة من المجاهيل على اكس موان الفا ان أس كا زائد ا دو. طبعا ا ان و ا دو مختلفين، اكس موان الفا ان نفس المجهول نفس الراسين أس كا موان زان
كتبدا كتنقص فهاد الأس واحد واحد واحد، كتبقى تنقص منه واحد حتى كتوصل ل إكس ما ألفا فقط، ألفا أس واحد، يعني كنقصها كاملة تيبقى لي كاينة فقط واحد. هذا هو الشكل الأول. الشكل الثاني إلا كان عندك كيو إكس هو عبارة عن جداء ديال، المهم عبارة عن دي بولينوم إيروديكتيبل. إيروديكتيبل يعني مكيقبلوش شي غاسين في إغ. واخا عندك مثلا إكس كاري بلس أن في إكس زائد أن، مثلا عندك كيو إكس هو هذا، فإن إغ لإكس على كيو لإكس، إغ لإكس على كيو إكس أساوي لك بما أن حاجة أخرى هي الدوغري ديال هادي، الدوغري ديال هادي الدوغري ديال هداك الفوق كيكون صغر من الدوغري ديال هداك اللي في التحت غير بواحد. يعني مثلا غدير بحال هكا إكس كاري زائد واحد، هنا في المقام زائد، هنا إكس زائد واحد، هنا الدوغري ديالو هو جوج، غدير في الفوق إكس زائد بي، يعني الدوغري ديال الفوق هو واحد، هنا الدوغري ديالو واحد كدير فوق الدوغري ديالو صفر، يعني سي كونستانت فقط. هادو هما الأمثلة اللي كاينين فقط، وباقي لنا دابا غير هاد او اكس. او اكس كيفاش نحددوها؟ هاد او اكس هادي هنا طبعا كما كتشوفوا معايا هنايا، فهي كتقوم بالتحديد ديالها عبر القسمة الأقليدية. لكن أول حاجة خاص عندك جوج حالات، هاد او اكس، او اكس كتساوي صفر، أولا او اكس إيكال أن، او اكس ديفيرونت ولا سيبيريور، نديرو المهم ديفيرونت دو زيرو ديفيرونت أن. متى كتكون هادي متى كتكون هادي متى كتكون هادي؟ هادي كتكون عندك إلا كان الدوغري، كتعرف شنو هو الدوغري؟ الدوغري هو الأس، أكبر أس كان في بولينوم هو داك الدوغري ديال مثلا عندك إكس أس خمسة زائد إكس أس ثلاثة زائد إكس أس ربعة، فإن خمسة هو الدوغري ديالنا، وعندك إكس أس خمسة هي أكبر أس. إلا كان عندك إكس، إلا كان عندك الدوغري ديال بي لي إكس زعما ديك اللي الفوق صغر من الدوغري ديال كيو لي إكس اللي في التحت، كان الدوغري ديال هادي صغر من ديال هادي، فإن هاد او لي إكس كتكون صفر، تساوي صفر، يعني كيبقى لك عدد إغ على إكس سور كيو لي إكس. إلا كان الدوغري ديال بي كيساوي الدوغري ديال كيو، فإن هذه كتساوي واحد. وفي الأخيرة إلا كان الدوغري ديال بي أكبر من الدوغري ديال كيو، وفي هذه الحالة كيكون مطلوب تحدد هاد أو لي إكس. كيفاش كتحددها؟ وهي انطلاقا من القسمة الأقليدية. شي مثال مثلا إكس كاري زائد واحد على إكس ناقص واحد، مثلا هادي قالك حدد ليها بارتي بولينوميال. هادشي هنا ديال القسمة الأقليدية إكس كاري بلس أن سور إكس موان زان. شحال خاصنا نضربو فيه باش يعطينا إكس كاري هو إكس، غنضربو في إكس، غدير هادشي هنا دير واحد ناقص بحال هكا، وتبدا تكتب إكس في إكس كاري إكس موان زان موان إكس، ودير عملية الناقص ديالك إكس كاري ناقص إكس كاري هي صفر. وعندك هنا صفر ناقص إكس هي إكس زائد إكس، و واحد ناقص صفر هو واحد. إذا شحال خاص هادي باش تعطينا إكس؟ خاصها واحد، حيت واحد في إكس هو واحد. مشيت هنا دير ناقص بحال هكا، ودير واحد في إكس
هو إكس بقات في ناقص واحد هو ناقص واحد، وغتعطيك صفر. إكس ناقص إكس زيرو، واحد زائد واحد هي جوج. إذا اللوغيس ديالنا هو جوج. و طبعا نعرفكم على هادو كاملين. هادي هي اللي كنقلبو عليها هي او إكس، هذا هو كوسيون ديفيزور لو ريست. صافي. اذا الريست هو جوج، هو اللي غيبقى يتقسم على هذيك. اذا هاد اكس كاري مثلا على حسب هذا المثال نكملو عليه. اذا اكس كاري زائد واحد هي اشنو؟ هي اكس زائد واحد في اكس ناقص واحد زيد ليها جوج. صافي. هاد اكس كاري تكتب على هاد الشكل، اكس زائد واحد في اكس ناقص واحد زيد ليها جوج. ودابا غنجيو نقسمو كلشي على اكس ناقص واحد باش نحصلو على فراكسيون راسيونيل اللي كنتحدثو عليه. اذا هذا هو المثال اللي عندنا. اذا اكس ناقص واحد مع اكس ناقص واحد غتمشي، هاديك اكس ناقص واحد مع اكس ناقص واحد هادي مع هادي، غيبقى لك هذا على هذا، و اكس زائد واحد هي بارتي اونتيير نقلبو عليها، و اكس كاري زائد واحد سور اكس موان زان. واخا نكملو دابا نسميو هادي مثلا اف لإكس كتساوي لنا اكس زائد واحد زائد جوج على اكس موان زان. صافي. هذه هي الفراكسيون راسيونيل. اخر حاجه اللي غنديرها وهي كيفاش غتلقى مجاهيل ا بي سي دي. دابا عندي شي فراكسيون راسيونيل مثلا جوج تلاتة زائد سانك على اكس موان زان او كاري مثلا. بالنسبه لهنا بارتي اونتيير اكزيست، واخا نخليوها ماشي اكزيست. الا درنا انا اس تلاتة مثلا باش تولي لينا واحد، بارتي اونتيير اكزيست ايكال هي واحد زيد ليها اشنو؟ غتزيد ليها واحد ا كيما قلت لكم تبقاو تنقصوا في ديك، تبقاو تنقصوا في هاد تلاتة حتى توصل لواحد. شوفوا معايا هنا هاي اس تلاتة، يعني هنا اس اثنان، هنا اس واحد. صافي هنا فغنتوقفو. يعني خصك تحدد هاد ا و بي و سي. اذا باش تحدد هاد المجاهيل كاين بزاف ديال الطرق، المهم ندير شي طريقه هنايا باش نبسطو بها. اول حاجه غنديرها هي نضرب في هاد اكس موان زان او بويسونس 3. واخا نضرب فيه غيمشي ليا من هنا، اذا غتبقى ليا جوج تلاتة. اذا نديرو هنا اولا ديتيرمينون ديال ا، غنحدو ا. اذا غتبقى ليا هنا جوج تلاتة زائد سانك ايكال اكس موان زان بويسونس 3 زائد ا زائد بي في اكس موان زان زائد سي في اكس موان زان او كاري، ياك اكس موان زان او كاري. دابا غنعوضو، غنعطيو هاد اكس غنعطيوه القيمه واحد. علاش؟ باش هادشي يكون نيل. انا نعطيك زيرو، انا نعطيك زيرو، انا نعطيك زيرو، وغتبقى لينا ا هي هادي اللي عوضتي فيها واحد. واحد أس تلاتة هي واحد زائد خمسة هي ستة. اذا حنا لقينا ا هو المجهول ا. بالنسبه للبي و سي غنستخدم شي طريقه تكون بسيطه حتى هي باش نحدد هاد بي و سي. اذا حددناه هو ستة، باقي لنا بي و سي. واخا هانتوما شوفوا معايا دابا غنخلي هاد بي و سي فقط هاد الجهه، والباقي غنحول لهاد الجهه الاخرى. اذا غيبقى ليا بي على اكس موان زان او كاري زائد سي على اكس موان زان اللي قال لنا اكس تلاتة زائد سانك سي اكس موان زان بويسونس 3. نزيد ليها واحد، نقص منها واحد، ونقص منها ستة اكس موان زان على بويسونس 3.
اللي هي بي على إكس موان زان كاري زائد سي على إكس موان زان. نديرو 5 ناقص 6 هي ناقص 1 جوج 3 موان زان سور إكس موان زان على بويسونس 3 موان زان. اوكي باقي متبعين معايا واخا. دابا هادي متساوية أنا حر فيها يعني ماشي مكانش شي حاجة كتضغط عليا هنايا. واخا نعطي إكس كيقال 1 و فهاد الأولى بحال هكا، وهنا نعطي إكس كيقال موان زان واخا. إذا بي على أن موان زان زيرو. شوف خليو شوف نعطيوه زيرو هي موان زان واخا. بي على زيرو موان زان هي أن هي بي. سي على زيرو موان زان هي موان سي كيساوي زيرو موان زان هي موان زان سيغ زيرو موان زان بويسونس تروا هي موان زان موان زان سيغ موان زان هي أن موان زان هي زيرو واخا. الأولى الثانية هي موان زان. بي على موان زان ديك هنا موان زان هي موان دو و كاري هي كاتر واخا. عندك هنا كاتر. شوفوا معايا شوف نعوض هادي شي وحدة أخرى تكون سهل. مثلا نعوضها بجوج، هذا كمثال نعوضها بجوج واخا. جوج هاهي جوج. إذا بي على جوج ناقص واحد، جوج ناقص واحد هي واحد تبقى لك بي. سي على جوج ناقص واحد هي سي. وهنا جوج ثلاثة 8 ناقص واحد 7. جوج ناقص واحد هي واحد جوج ثلاثة. شقنا هنا 7 8 7 هي 7 ناقص واحد هي 6 واخا. هي دابا ولات عندنا متفاوتة. بي ناقص سي هي زيرو، بي زائد سي هي 6. من هاد الأولى غنستنتجو بلي أنه بي يساوي سي. من هاد الأولى بي يساوي سي نمشي نعوض سي في الثانية. امبليك دو سي إيكال 6 امبليك سي إيكال 3 امبليك بي إيكال 3. علاش؟ أنا بي و سي متساويين وهنا عوضت فيها سي عطاتني جوج سي إيكال 6 سي إيكال 3 بي إيكال 3. إذا هاد إف ل إكس ديالنا شحال كتساوي؟ اللي هي إكس أس 3 زائد 5 على إكس موان زان بويسونس 3 اللي هي 1 زائد 6 على إكس موان زان على بويسونس 3 زائد 3 إكس موان زان بويسونس كاري زائد 3 إكس موان زان. بالنسبة لطرق إيجاد هاد أ بي و سي و دي المهم مجاهيل، فمكانش شي شرط باش تحددهم، نتا دير اللي يعجبك ديرو اللي يبان ليك، مكانش شي شرط. المهم تكون شي حاجة منطقية، متكونش شي حاجة زعما جايبها من راسك. و كملاحظة كذلك عندك الدوغري ديال لوغيست كيكون انفيريور دايما انفيريور دوغري ديال كي اكس. هذه ملاحظة ملاحظة في الدرس. صافي هنا غنكون ساليت هاد الدرس ديال الفراكسيون راسيونيل، ونتلاقاو ان شاء الله في ليسباس فيكتوريال.